طبعا تحية لك ولجميع المشاهدين الكرام. طبعا بعملية استشهادية من قبل الثوار الموجودين في الحصار قاموا بها من أجل الحصول على القليل من الطحين من قبل المطاحن. طبعا منذ يومين خرجت الحرائر والأطفال في المنطقة المحاصرة بمظاهرة ونفذت اعتصام في المنطقة المحاصرة. ناشدت المنظمات الإنسانية وناشدت أيضا قيادة الأركان والائتلاف وناشدت الدول العربية والغربية وكل من هو خارج الحصار من كتائب ومن ألوية بأن يفكوا حصان المنطقة المحاصرة أو يدخلوا أغذية إلى المنطقة المحاصرة أو إخراج العوائل من تحت باب القصف الذي لن يتوقفوا عليه منذ أكثر من عام ونصف، ولكن لن نرى من أي أحد بادرة تهدف خير للمحاصرين لإنقاذهم من الموت الذي يداهمهم، إن كان موت جوعا أو قطفا أو الموت بردا. فحاولوا هؤلاء الثوار المؤلفين من 64 مقاتل ثورجي من أبناء محافظة حمص من خيرة شباب حمص بأن يقوموا بهذا العمل العسكري كان يهدف العمل للحصول على القليل من الطحين الموجود في المطاحن. طبعا المطاحن هي قريبة من المنطقة المحاصرة، بسيطرة النظام قوات النظام هي المنطقة المحاصرة، ولكن هذه العملية التي قاموا بها الثوار وصلوا إلى الكتل التي ملاصقة للكتل التي تحصن بداخلها قوات النظام. نعم. من ثم عندما شعر بهم قوات النظام طبقوا خناق عليهم وقاموا بقصف الكتل طيب التي أنا وصلتني يتحصن الصورة، بداخلها الناشط الثوار. الإعلامي أستاذ بيبرس التلاوي